فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر طهرة للصيام من اللغو والرفث وطعما للمسكين فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات رواه أبو داود. وفي الحديث الشريف فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الصدقة صاعا من تمر أو شعير أو مثل صاع من قمح على كل حر أو مملوك ذكر أو أنثى صغير أو كبير رواه أبو داود. وينبغي لكم أن تصوموا ستا من شوال فإنه أعظم أجرا ومن فضل الأعمال. قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان لصيام الدهر رواه مسلم. وقد بني الصيام 5 أيام يوم عيد الفطر وعيد الأضحى و3 أيام بعده. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا إياكم بالآيات والذكر الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا وسبحه بكرة وأصيلا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين الإنسان من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فقد غوى. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمة أبو بكر رضي الله تعالى وأشهد في أمر الله عمر رضي الله تعالى وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى وأقضاه علي رضي الله تعالى وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما وحفظة أحمد الله وعصر رسوله. اللهم اغفر العباد وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذهم فردا من بعدي فمن أحبهم فبحب أحبهم ومن أبغضهم فبحب أبغضهم وخير أمتي قومي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم السلطان في الأرض من أهانه السلطان وفي الأرض من أهانه الله